تصدقي انت ما عندكيش دم؟ امك اتصلت اكتر من 3 مرات. انا اسفه بس ربنا يخليكي ليا والله، كنت احسن واحده في البروفا النهارده. طب يلا هطلب الشيك ونمشي. يلا بينا. يلا بتتكلم. ايوه يا مام. هو انتوا ما بتردوش ليه؟ الموبايل بس كان مع راجل بيركب سكرين بروتكتور. لا احنا خلاص جايين في السكه اهو. خلاص يا ماما 10 دقايق هروح التويليت. ها طب يلا ما تتاخروش، جايبه لكم حاجه حلوه. ايوه بقى، جايبه لنا ايه؟ ايه ده؟ يا نهار اسود، يا نهار اسود. حضرتك هم هربوه من باب المطبخ. حضرتك هو اللي هرب لوحده يا باشا، ههربه ازاي بس؟ دي سمعة مكان. انا عايزك تهدي خالص وتاكدي انك مش هتخرجي من هنا غير ومعاكي حق. مش حق انا بس، حقي وحق كل البنات التانية اللي اتصوروا. احنا اتحفظنا على الموبايل خلاص، وصاحب الكافيه جاي في الطريق. حضرتك انا بقالي اسبوعين بس شغال، مش عايز مشاكل. عملتوا ايه؟ انا مش هسكت، انا هبهدل الدنيا اخر بهدله. هو ده الحيوان؟ ماما ممكن تهدى يا فندم؟ حضرتكم مش هتمشوا من هنا الا لما يجي لكم الواد. اتصل يا ابني بصاحب الكافيه يا ابني، استعجلوا خليه يجيب بطاقه الواد. يا باشا ماليش ذنب والله العظيم، حتى حضرتك اسال الهانم. مش حضرتك قعدت ساعتين او اكتر في الكافيه؟ حد قرب لحضرتك او ضايقك؟ يا نهار اسود. انا عاوزه اعرف مين صاحب التليفون وفينه. هنجيبه زي ما قلت لحضرتك، حقكم هيجي لكم. طب انا عاوزه اعمل محضر لو سمحت. اسمه تهريج، والله ده اسمه تهريج. مش عايز صوت بقول لك. انا عايز عزمي بيه. اقف هنا ما تتكلمش. انا عاوز عزمي بيه دلوقتي. اقف هنا ما تتكلمش. كنا في دوريه يا فندم في شارع 13. لقينا الاستاذ ده ماسك العصايه الخشب وبيضرب واحد فيهم، ولما سالناه قال انا بدافع عن ابني. يا حضرة الضابط، ناس جايه تضرب ابني قدام بيتنا، لازم ادافع عنه، وطول الطريق عمال اقول لحضراتهم كده، ما حدش عايز يسمعني. ممكن توطي صوتك؟ انا عاوز عزمي بيه دلوقتي. عزمي بيه ماشي. هو حضرتك بتهددني؟ يا عم سيبني. اوعى ايدك يا فندم، اللي هو بيقوله هو اللي حصل. العيال دي جت اتهجمت عليا قدام البيت. هو في ايه النهارده؟ حسبي. خير يا امجد بيه؟ العيال دي كانت تعمل مشكله في الشارع، بيقولوا ان في حد نصب على التاني، قلت اجيبهم ونشوف حكايتهم ايه. عرفت اجيبه. انتوا بتعملوا ايه هنا يا بابا؟ بابا انت مخلف بلطجيه؟ لا ما بابا البنت دي هي اللي عارفه. دخلت استحمى طلعت ما لقيتهوش، ولقيت الموبايل على الترابيزه. كلمت طاهر ومراد وما ردوش، وعلي رد وقال لي ان هو جاي في الطريق. انا خايف يكون حصل حاجه لبابا يا انكل. لا يا حبيبي ما تخافش، ان شاء الله خير، ما تخافش يا حبيبي. ازيك يا انكل؟ اهلا، ازيك يا علي؟ بابا فين؟ رايحين فين؟ تعالوا عاوزاكم. اقعدوا. انت اكيد مش هتتخانقي معايا صح؟ يعني انا متفهمه جدا ان انت طبعا قلقتي وان انت مش بتحبي دخول الاقسام، بس اكيد انا ما كانش ينفع اسكت. يعني لو على الاقل مش علشاني فعلشان خاطر البنات التانية. وانتي ايه رايك؟ رايي ان اروى اتصرفت صح الصراحه، ما كانش ينفع تسكت. وانا رايي كمان زيكم. في الاول كنت خايفه، بس بعد كده فرحت ببناتي. بناتي ب100 راجل. خوفتيني. الحمد لله. ربنا يخليكي لينا يا نود. زي ما ينفعش نسكت، برضو ما ينفعش نكذب. بتكذبوا عليا يا كلاب. ما عملتش حاجه يا ماما. في ايه؟ انت بتضربيني يا ماما؟ بس اهدي، في ايه؟ فاكراني هبله قاعدين مرزوعين ساعتين في الكافيه مع مين؟ ما كناش قاعدين مع حد يا ماما. انت تخرسي خالص. انت يا كبيره يا كدابه. بتعلمي اخواتك ايه؟ بتعلميهم الكذب؟ انا اللي خليتها تكذب، كذبت علشاني. كان عندي بروفا في مسرح الجامعه وعارفه انك طبعا اكيد مش هتوافقي، فقلت لها تنزل تستناني نروح نجيب حاجه الموبايل بتاعها. بجد ما لهاش ذنب، حرام عليكي اللي بتعمليه ده. يا اخي حرمت عليكي عيشتك. برافت ايه ونيلة ايه؟ حاجه بحبها ونفسي اعملها. مش هتعمليها. عايزه اعملها يا ماما.
عاوزه اقول لك حاجه، مفيش جامعه تاني، وانتي مفيش تمرين في قناه، انا هفرجكم. وده اللي تقدري عليه؟ لا اقدر على اكتر من كده بكتير. اتفضلوا ادخلوا على وقتكم، مش عاوزه اشوف وشكم. جوه.